متى يعود ويتراءى الرب؟ أول شيء عندما يوجد من هو حاضر لكي يسمع صوته. الرب بده يتراءى ويتكلم، بس الناس ما بدها تسمع. عالي وأولاده كانوا هن عم بيقوموا بالكهنوت، عم بيخدموا، بس ما كانوا عم يسمعوا صوت الله. وبدعوة صموئيل منشوف تشديد على قديش مهم انه الانسان يكون حاضر انه يسمع صوت الله. دعا الرب لصموئيل، قال له ها انا ذا. صموئيل بعد مش معود يسمع صوت الرب، فكر عالي عم بناديه، راح لعند عالي قال له ها انا ذا. قال له عالي انا ما ناديتك. شو الهدف من هالحادثه والتفصيله؟ الرب عم بحضره لصموئيل كيف لازم يسمع صوت الرب. ورجع راح ينام، رجع سمع صوت صموئيل صموئيل مرة تانية. قام صموئيل وراح عند عالي، مش معود يسمع صوت الرب، مفكر إذا سمع صوت وإذا سمع كلام انتبهوا الرب شو عم بيغير فيه. أكيد هيدا كلام ناس، هيدا يا عالي يا ابنه فنحاس يا فلان يا فلان. الله بيحكي، الله بيتكلم بوضوح هيك. قال له عالي لا. وبتقول الآية بعدد 7 لم يعرف صموئيل الرب بعد، مع أنه كان عم بيخدمه وكان بالهيكل مع عالي خادم الرب، عايشين الحياة الإيمان والشعائر والتقاليد والطقوس، بس بعده كان ما عم بيعرف يميز صوت الرب. صموئيل القديس الصغير كان بعد ما بيعرف. ولم يعرف صموئيل الرب بعد، ولا أعلن له كلام الرب بعد. قديش في ناس في خدمة الرب بعد ما سمعوا صوت الرب، لكن الرب نقى صموئيل. وعاد الرب فدعا صموئيل ثانية، وكمان صموئيل مرة تانية راح رجع عند عالي قال له ها أنا ذا لأنك دعوتني، أنا حاضر تفضل. فهم عالي أن الرب يدعو الصبي، فقال له عالي من خبرتي، رغم أنه أنا هلأ بوضع سيء بوضع حزين، رغم أنه هلأ الرب ما عم بيكلمني وهيئته بده يكلمك، بس لازم أعلمك هالدرس حتى تسمع صوت الرب. أنت وقاعد لما تسمع يسوع عم بيدعيك، روح قل له تكلم لأن عبدك سامع. فرج الرب إنك حاضر ومستعد إنك تسمعه، وفرج الرب إنك عبده وبدك تسمعه. نصيحة مفيدة من عالي من خبرته القديمة. راح صموئيل ونام، فجاء الرب ووقف ودعا كالمرات الأول مثل قبل. صموئيل صموئيل، ما قال له شيء بعد، قال له اسمه بس. فرجاه انه بحب يحكي معه، بحب يتراءى له، بحب ينقل له كلام، بس ناطر شيء الرب. وهذا الدرس اللي كان لازم يتعلمه صموئيل، واكيد نحن لازم نتعلم. لازم يكون عندنا رغبة أن نسمع كلام الرب، حاضرين أن نسمع كلام الرب. فقال صموئيل تكلم لأن عبدك سامع. فقال الرب لصموئيل، ما دغري إجا قال له الكلام، نطر يسمع، استعداده، حضوره، رغبته، شوقه. تكلم لأن عبدك سامع. شو يعني كلمة عبدك سامع؟ إنه يا رب إذا رح تحكي أنا عبد. الناس كلها بتقول ويش الرب ما بيحكي؟ وين الرب يقلنا شو بده؟ الرب عارف إنه نحن ما رح نسمع شو بده ولا رح نطيع اللي بده إياه، فما بيحكي الرب. رب ما بيثرثر، ما بيوزع كلام طالع نازل. رب بيحكي ليلي حاضر أن يسمعه.
متى يعود ويتراءى الرب؟ عندما يوجد من هو حاضر ليسمع صوت كلامه.